ليش ضبيتي النظرات فرح؟ الحبل اللي بيني وبينها اللي ربطنا ببعض. أنا عم ضب أغراضي، بدق الباب، بفتح الباب بتفاجأ بإيدها طفلة. إيه. عرفتيها؟ قلت لها بدك تعطيني إياها، خدها معي.